السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أهلا وسهلا بحضراتكم، يا رب تكونوا طيبين وبخير. سؤالنا النهاردة واللي بيدور حوالين حلقتنا هو إزاي نعيش في سلام نفسي مع الله سبحانه وتعالى. بصي يا أختي، أنا عايزة أقولك على حاجة يمكن لو فهمتيها كويس هتغير حاجات كتير جدا في حياتك. السلام النفسي اللي كل الناس بتدور عليه، ولا في الفلوس ولا في الناس ولا في السفر ولا حتى في راحتك الجسدية. السلام النفسي الحقيقي في القرب من الله سبحانه وتعالى. في ناس ممكن ترد وتقول طب أنا بصلي وبقرأ قرآن وبرضه حاسس بقلق وضيق. طب ليه؟ لأن السلام مش مجرد عبادة بالجوارح، السلام ده عبادة بالقلب. قلبك هو اللي لو اتصل بربنا كل حاجة حواليك هتهدى. هقول لكم على قصة. كان في واحدة بتقول أنا دايما مش مرتاحة، كل يوم عندي قلق ووجع. حياتي ماشية لكن وأموري كويسة، لكن من جوايا أنا مش راضية عن نفسي، أنا مش طايقة روحي. قعدت تسأل وتدور لحد ما حد دلها وقال لها جربي كده تصلي ركعتين قيام ليل، جربي تفضفضي كده لربنا بكل حاجة. أنا مش عايزك تدعي، أنا عايزك تحكي زي ما بتكلمي أقرب حد ليكي. تقول أول مرة سبحان الله أركع ركعتين قيام ليل وأحس إن أنا بشيل من على قلبي جبال من الهموم. حسيت إن محدش فاهمني قد ربنا، مفيش حد حاسس بيا غيره. ومن يومها وأنا قلبي بقى ساكن مهما حصل حواليا. السؤال هنا بقى، عايز تعيش في سلام نفسي؟ أول خطوة اتصالحي مع نفسك. بطلي تجلدي روحك، بطلي كل شوية تلومي على نفسك على حاجات حصلت من زمان. ليه تلومي على نفسك؟ يا ستي اللي فات مات، وربنا سبحانه وتعالى غفور رحيم بيسامح. وانتي مش أحن من ربنا على نفسك. قولي يا رب سامحني، يا رب أنا نويت أبدأ من جديد. هتلاقي سبحانه وتعالى فاتح لك كل الأبواب اللي كانت مقفولة حتى لو بقالها سنين. بعد كده الرضا يا جماعة، لو الناس تعرف قد ايه الرضا ده سحر، سحر حقيقي يخلي قلبك مطمن حتى لو الدنيا مقلوبة من حواليكي. واحدة في مرة كان عندها مرض شديد ومزمن، كل شوية تروح للمستشفيات وتروح للدكاترة وتعمل تحاليل وإشعاعات، ومع ذلك ما بتقولش غير الحمد لله. الابتسامة ما بتفرقش وشها، ودايما تقول ده ابتلاء يخليني دايما قريبة من ربنا. الناس سبحان الله كانت بتستغربها ويقولوا طب هي ازاي ما فرحانة بالمرض كده؟ لا، هي ما كانتش فرحانة بمرضها لكنها كانت راضية بحكمة ربنا. وهنا السر بقى، انك ترضى حتى وانت مش فاهم، حتى وانت مش شايف، بس ربنا شايف. ربنا عارف وحكيم وعليم ان كل تأخيرة وفيها خيرة. بعد كده يا جماعة الذكر اكتر حاجة تهدي قلبك فعلا، هو الذكر، مش اي ذكر، الذكر اللي يطلع من قلبك مش من لسانك وبس. قولي يا رب، قولي يا رب، يا رب انزل السلام على قلبي. حاولي تسبحي وتستغفري وتقولي لا إله إلا الله. قولي اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي رسول الله. كل كلمة هتقوليها بصدق هتطمن قلبك وتقربك من ربنا. بعد كده التوكل على الله، مش توكل بالكلام، لا بالفعل. يعني تعملي اللي عليكي وتسيبي النتيجة على ربك سبحانه وتعالى. عارفة كده اللي بيرمي الحمل كله على ربنا ويمشي، هو ده على فكرة اللي عايش مرتاح. واحدة كانت دايما بتقول أنا مش بشيل هم للدنيا، أنا ليا رب هو اللي شايل همي. عايزة السلام؟ قولي الكلمة دي، حاولي تعيشيها. اختاري صحبة صالحة توصلك لربنا. في ناس وجودهم في حياتنا بيشحن قلوبنا بالإيمان، وناس تانية وجودهم بيستنزف روحنا وبيبعدنا عن السلام. اختاري الناس اللي لما تكلميهم تحسي انك قربتي من الجنة، مش اللي يخلوكي تنامي وانت حاسة بالذنب والتعب. بعد كده سمع القرآن، يا الله، انا مش عايزاكي تقرأي وبس، انا عايزاكي تسمعي كده بصوت حد يلمس قلبك. مرة واحدة قالت انا لما بسمع سورة الرحمن بصوت شيخ معين بحس كأن ربنا سبحانه وتعالى بيكلمني وبيطبطب عليا. هو ده السلام، انك تحس ان الايات بتغسلك، بتنظف قلبك وبتوصلك لله. بعد كده حاولي تكوني دايما على وضوء. ايوه يمكن تحسبيها حاجة بسيطة، بس الوضوء ده نور. لما تبقي على وضوء بتحسي بحالة طهارة داخلية، بتحسي انك جاهزة تقابلي ربنا في اي لحظة، وده في حد ذاته طمأنينة وامان. بعد كده الدعاء المستمر، مش بس لما تحتاجي ربنا، لا، خلي الدعاء ده عادة. ادعي كتير على طول حتى لو مش شايف حاجة بتتغير. كل دعوة تقربك من ربنا، وكل ما تقربي قلبك هيرتاح. بعد كده تذكري الآخرة. اللي قلبه متعلق بالجنة عمره ما يخاف من الدنيا. اللي فاكر ان كل ده مؤقت وان الاصل هناك قلبه هيبقى مطمن. مش معنى كده ان احنا نعيش يأسين، لا، بس نقول يا رب، يا رب ارزقني رضاك والجنة. خليني دايما فاكر ان الدنيا دي مش كل حاجة،
بعد كده اوعي تسيبي الصلاة مهما حصل، لان الصلاة هي المفتاح، مفتاح السلام والرحمة ومفتاح القرب. حافظي عليها حتى لو انت مش في احسن حالاتك، حتى لو مكسلة قومي وصلي، هتحسي براحة ما تتوصفش. وفي اخر كلامنا، اوعوا تنسوا تصلوا على حبيبكم النبي، وتذكروا اسم الله في التعليقات، وتدوسوا لايك واشتراك علشان يعم الخير ولزيادة الأجر. شكرا جدا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.